انا كمواطن تقهرت، انا تقهرت والله. راه حنا غاديين راه واصله للعظم وصابرين. اش غنقول لك، يعني بقاش كنهز الطوموبيل، انا كنشد طاكسي دابا وقيلا غنبيعها. عندي واحد الطوموبيل على قد الحال غنبيعها. انا ما عارفش الظروف، ما اللي كنعرف انايا 16 درهم راه غادي 17، راه بزاف، راه ولا غلا من زيت العود، يعني l'essence ولا غلا من زيت العود بزاف. يعني ما واخا يكون فيه زعما اكسير الحياة. اشنو oui كنعرفوا كاينه الحرب في اوكرانيا، كاينه الحرب في ما عرفت فين، كاين البترول غالي في الدنيا كلها، ولكن ما عرفتش انا ما نقدرش نقول شي حاجة اللي ما فاهمش فيها، ما كنفهمش السياسة بزاف. انا كمواطن انا تضريت في الاسعار، لان عندي جوج عائلات، عندي جوج عائلات اللي على كتافي، عندي وليداتي زادوا حتى الكتوبه، راه تما تزادوا. ما في راسكش عندك شي وليدات، الكتوبه تما تزادوا.